هاد الهراج. زيدوا زيدوا، خرجوا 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 خرجوا، هبطوا هبطوا. اسيتا زيد لنا، زيد هنا، زيد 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 زيد، يلا يلا يلا، زيد زيد زيد، خرج خرج، يلا يلا، زيد زيد زيد. واش غتحيدوا عليا؟ واش غدوزوا لنا؟ دوزوا برا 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 برا، يلا يلا برا برا، يلا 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 يلا. تو يا بيوت. والله الا المدرسة دايرة فينا خير. انت مالك جريتي على الدراري في هاد الصهد وغتضربهم السخانه؟ الا بغاو نوضوا الصداع نمشيو للزنقه. العقل العقل وخلي الدواء ثلاثة الفاني الصباح. الله يستر. فين لبنى؟ جري على الزنقة حتى هي مع الدراري. سير داركم، سير جلس وراش. عييت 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 بزاف بزاف هادشي. بزاف هادشي بزاف. عييت عييت. واه منين ما دزتي كتلقاي البراش طالعين الزنقة. J'en ai marre الوالدة، j'en ai marre، j'en ai marre. يا بنيتي تاتي زايدة عليا. كلشي ولا ينقر عندك في هاد الدار. على اختي حنا ما بقيناش نلقاو عندك الراحة في هاد الخربه د الويل. شنو درنا دابا؟ فاش؟ كيفاش فاش؟ غادي نبقاو مربعين يدينا نتسناو شي قدر ينزل عندنا من السما. نصبروا شوية. نصبروا شوية، هادشي فاش هكا؟ اش كيسحاب لك؟ واش هذاك الشيء اللي شديتي في حسابك على الرزق اللي عندي انا هو اللي غادي يفكنا المشاكل؟ الله يهديك يا بنت الناس. وديري انت واحد القضية، اعطيني داك الشيء اللي جامعه غنزيدو على داك الرزيق اللي عندي وهنا قطعه البحر. هاد الموضوع هضرنا فيه شحال هادي. واد قاعد قاعد شرب كاس ساعاتي، راه لا برد الله لا سخنت. وعلاش انا غادي نبقى خدامه معاك عاد؟ امال امال امال. نعم ماما. هاك هاك سير جيبي 10 خميره مع 90. بغيت نعجن سربي راه مشى الحال. واخا ماما. راه تبقايش مجمعة في الزنقة. سربي دغيا. احمد غدا يخرج ان شاء الله. حمد؟ فين احمد؟ كيفاش فين احمد؟ انت نسيتي ولا؟ احمد شحال عندنا من احمد؟ احمد خويا. لقيتيني دابا كنبانسي بغا نسكنو. وسكروا في بيت سعاد. بيت سعاد لا. نسكنو بيت المش. وين لا بيت المش؟ والدري فين غادي يبدا يبات؟ يبات في البيت مع خواتاتو. مالو؟ مع خواتاتو؟ ويلي مالو باقي صغيور. ملي نجي ندوي معاه انا باش يمشي يخدم ويجي يعاونني باقي صغير هدا على الدري. وملي دابا بغيتو باش ينعس حدا خواتاتو سير الله يتبعك البلا. لا دابا ما مسالياش. لا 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 علاش؟ ضروري كاع ضروري. لا عيقتي انت كاع. لا لا ماشي دابا. هاد الالبوم استثمار راب والمايك العدول. بغيت نفوت style الكويز وكلشي كان مهبول. 2000 والصرف اليوم جايبه معاها العف. جهاز لي بي سي في تي جهاز الدف والدفه الدفة ضربه اليوم علينا كيف مركب. الدراري تفرول في الهم. داوك عاد جاية صيفطناك تجيبي الخميره قعدتي عام. اري لي الصرف. قلت انا ماما 10 ريال. سيري انا عطيتك درهم، خليكم وخلي سخرتكم. ويلك الحق. تيقولي لي هذاك عيني المش شتو كاع ما طرا بالدار هاد النهار. تي ملي نهضر معاك غير جاوبيني بعدا. تا اللي بوه وتا اللي مطالع به، انا ما عندي ما نعرفو فين مشى. خليه يبقى يدور او يتعزرق، ما بغى يخدم ما بغى يتعلم صنعه. انا راه ملي كنت قدو كنت كنعرف فين نمل. باينة كنت تحفي نمل كاع من نعيشو هاد الحالة هادي. صافي داليا ردي البال معاك للدريه، وسيري خلاها تاني ضيعه في الزناقي بحال المرة اللي فاتت. اويلي خوتي هما الفن فرط فيها. عسيري الله يسهل عليك. امين. تشتك اليوم خارجه بكري. عندي ما نقضي. شنو؟ اجي اجي بغيت. شنو؟ عندك شي تقرقيبه تندير؟ عاوتاني؟ تلفوا الكلمة. شدها. portable واعر هذا صحيبي، غيكون numérique ياك؟ وراه فيه l'appareil. oui والله دير لي شي pose ضربك شي تصويره شلاك. جيتي واعر. دابا عثمان شحال يقدر يجيب لنا هذا ماشي اشكال، ولكن حنايا كنخاونينو بشحال ما بعناه. تمنى بشحال ما بعناه، تمنى لقينو. ماك دابا كتهزو تحط معاك تبيعو انت. اخويا داكشي البيع والشراء ما عنديش معاه، غتكلف وصافي. ايوا صافي انا غنتكلف بيه هذا، وهذاك الجوان بوسمو موطو المواصل. طلق طلق. انت هو شاخ. العز هي. كفاية داكشي، خلينا نتسنى طلع دارنا. بقات عايشه كرا غير الشعر. ما غاديش دير عقلك. مالي بنت لك مسطيع. شاكيره شاكيره شاكيره. يا وشتي كون صبرتي في خدمتك كاع ما يطرالك هادشي. ويلي يا صاحبتي على نصبر، نتنازل على كرامتي على قبل الخدمة وصافي، على قلة التماره. وزيدون هو اللي خاصو يجمع راسو ماشي انا. عندك تمشي تعطيه دوك الريالات اللي شديتي في حسابك وتجلسي على الدص. حتى يكون ما عندي عقل. عطيهم للوالد يخبيهم ليك. انت راك كتقلبي على شي نتفه في هذا الليل. مالك صاحبتي مالك؟ بقى حد يضحك معاك؟ شتي داك خينا ديالك كيبان ليا ما منوش، غيدير لك كي دار الوالد للوالده، غيغرقك دراري ويجلس يتفرج. قاله حنا صاحبي خلينا ندخلوا. فين غادي؟ فين غادي؟ ندخل التكانه. والله ما ندخل. علاش ما نعش انا؟ واش ما نعش؟ سير نعس فيك. احلى صاحبي خلينا ندخلوا التكاوه بلاد. وحلا صاحبي الباب. جري قدر. وحلا صاحبي دخل نعس. كون كان مربي كاع ما يدير بحال هاد الفعايل هادي. والمختار واش ما نعش؟ انا نعس في الزنقة انايا. هو ما خدامش ما نعش. خدمة ما كاين لا خدمة لا والو تاني. يا الله شوفوا حنا هاد الخدمة هادي، خدم انت بعدا ولا على الولاد. وبقى كتنبح تما حتى الصباح. بنادم ديال والو، فين الناس دابا؟ انا فين؟ انا هنا تا انا متكيلك هنا، ما عندي فين غادي. حل ولا ما تحلش؟ كوانا كاع. المختار عايشك اخويا، الله يرحم والديك الا منع الشيطان ودخل هذاك الدري. واش بغيتي يبقى يدور الليلة كلها مع الشماكريه وصحاب الفانين كيشد لينا شي بليه غنوحلو فيها حنا. واقيلا هاد الليلة هادي غادي تخرجي تبعي لا زدتي شي كلمة. وانت ساد بالساقطه. اوه وحق رب. شكون؟ وحلو انا جاي. هاني ما بغيناش، ها هو تاني دخلها، ها هو دخل الدار صافي، ها هو دخل، ها هو دخل. دابا اش ندير انا؟ اش ندير؟ عييت معاه، ما بغى يقرا، ما بغى يخدم، ما بغى يتعلم صنعه، ما بغى يدير والو، مقابل غير الدراري والزناقي وما عارف انا اش كيدير. هاك صافي صافي شاري انا باينة هو معنا، هو بغى يمشي يجلس معانا صافي. هيا اليوم دخلتي غير على وجه خالتك. اشنو زعما ما غتخرجش ليا من داري؟ خاصني نجيب لك القوة دابا ولا؟ عندك شي وقيده؟ ها؟ كاينه الوالد، كاينه كاينه هي الوقيده، هي شعل لا شعل مزيانه كتكمي. اجي ولا حل حل ها ولا كيكمي حل. نوال على سلامتك. الله يسلمك. الو، شكون معايا؟ نعم، كتابة الوزير. واخا، هي في خبار الندوة ديال غدا. واخا، في مقر الوزارة. شكرا، سلام. تمارك على تمارة، كون خليتي سعاد مع البنات والبيت حطيتيه لخوك. والله الا قالت لك الصحابة. اش عندك ما تقولي انت وياك؟ ياك حيت بغينا نعاونوك. يا لا لا العوين اللي غتعاونيني تشد عليا في امك تخليني ندير شغلي. سمع بنتي، انت واختك غتسكنوا هنايا، وها الباب تبداو تسدوا عليكم، والمش يطلع للسكاليره. لا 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 با الله يخليك، شوف حنا نسكنوا في هاد الجهة اللي فيها السده، والمش الا بغى يسكن هنا يسكن. تعالوا لي يا ولدي تقولوا لي المش. تو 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 الله يخليكم، سيروا الله يغصبكم. الله يرجينا. اجي انت اش بغيتي اختي؟ نوضي سيري بيبري على برا، كيما قهرتيني خرجي. بشوية عليها صاحبي، بشوية عليها. على السلامة، عاد جاي ساعة هادي باش تجيب لي المسمار. ها مسمار، ها مسمار. سي هذا شنو مسمار ولا حتى شنو غادي نسمر حمار هنايا؟ تسمر صاحبي الا باغي تسمر. اش compte plaqué؟ ها compte plaqué. بشوية بشوية بدات ترعد تتا. ها قاد هاك. قاد عاصم. هبا شوية من عندك. يا مهابطه من عندك. هاكاك يلا. شد مزيان. شاد صاحبي سمر. شكرا نوال على وقفتك معايا. هذا واجب. ما تخيليش شحال فرحت ملي اسستي جريدة مستقلة انت وفؤاد. انا حسبوني معاكم، غير نحاول ننسى هاد ايامات المعتقل وانا معاكم. خاصك تنسى ماشي تحاول، خصوصا ان الاوضاع اليوم تبدلات ماشي بحال قبل. مرحبا زيد، تفضل. غندير لك ال double السوار د الدار باش تبقى على راحتك. بلا ما تشطني راسك، انا غادي نمشي عند خويا وولادو. ما كاين حتى شطنه، ولكن اللي بغيتي ندير لك بعدا كويس ديال اتاي. واخا جلس. والله مدنا نهار كبير هذا اللي طلق الله فيه سلاحك، ولكن حشومه عليك، كنتي تعلم منا كنا نمشيو نستقبلوك. ما بغيتش نشطنكم وصافي. حشومه عليك تقول بحال هاد الهضرة، مالك انت غريب هكاك كله ما تحشمش. والله الا مسكينه اليوم راه منكت الخدمة ومشات برجليها هي اللي تقدات لنا العشاء. مسكينه. تعشى تعشى سي احمد، والله الا توحشناك. مرحبا بك. مالك شتك حطيتي؟ الله يخلف بركة شبعت. لا لا تعشى تعشى ونجيبو كويس ديال اتاي. ما كرهتش نرتاح شوية وصافي. مش نوض وري لعمك فين يحط راسو. شوية الحيوان. ايش من كنزه حط الخوله؟ عنده صاحبي. يلا شوف صافي غير هادشي هذا. شحال بعتيه؟ وانت ماك شحال بعتو انا؟ هذاك الشيء جاك في حقك هو هذاك. واخا سيدي كلشي لوح. يلا سير بحال هكا. صعيبة خصنا نقلبوا على شي affaire مزيانه نطلعوا الصف ديال بصح تيكيت ونبعدوا من هاد الصداع كاع كامل. وهي نشوفوا مع داك خينا هشام غنجو. شي داك خينا بالرب الا عنده غير مع الضرابي الصحاح. واتاش من هشام غنجو شعيبه. واش عقلتي ملي تبعناه صدقناه مبهدلين مع المخزن بحال الكلاب اصاحبي. دبر راسك انا قلت لك انت تعرف. صباح الخير. صباح الخير. كاين سي فؤاد؟ ما بقى له والو غادي يجي. تفضل la salle تسناه. شكرا. شكرا. سي فؤاد. استاذ احمد. السلامة. السلامة. مرحبا. نهار كبير هذا. مرحبا بك في مقر الجريدة. سيدي خصنا تصبر الحبيب. مرحبا. تفضل المكتب. تبارك الله سي احمد، خذ راحتك. السنين ما غيرت فيك والو. شوية وصافي. شوف السي احمد، ما تهز حتى هم، حسب ال journal ديالك وكتب بحريتك. الحرية ثمنها غالي، ولكن الوطن ثمنه اغلى. انت هو انت، ما تبدلتي والو. واش غنديرو؟ واحد احمد فاق ولا باقي؟ احمد راه والي خرج قبيلة، مشى يقلب على راسو على ما يدير. ما شتيش حالته مسكين كي ولا داير؟ لا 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 نتبدل والو. كيفاش ما تبدلش؟ هو ولا زرق وجهه نقص، والدريات باقا النعسات. والدريات راه تا هما خرجوا، مشاو يقلبوا ولا لقاو فين يتلاهاو في شي خدمة. قلبوا على فين يخدموا بحال الوزينات كلهم سدوا، راه هما اللي ما بقاتش عينيهم في الخدمة. وهذاك المش وترى ولدك تمالك ولا تيمولا وخلعوك، وراه مسكين تا هو مشى يقلب على خدمة. ودي راه بغيتو غير يدير النفس. زينب رجع واحد 400 غنمشي نلعب بهم شي نمرات، عرفتي لا تخلصوا راه نمشي حتى للرباط نشد الفلوس ونجي او ندوبهم نعطيك 400 في 400. لا خويا ما عنديش، عندي على الفرانك هاي تبغى نشري بها عسري ديالك دويتها. نوض نوضي ضربي عليا كما هويلي على الجنس وخويا. انت مالك اش قربك البنت خديجة مصيبة. يا بركة ما تبقاي تبيبري، تخدمي شوية السلسلة هكاك. عمركم برهابكم ما غادي تخدموا اللي عافوا، عمرنا لا وصلنا ولا عمرنا نوصلوها. حيدوا الأمية من الدماغ نصلوها، حيدوا الشفرة من النفس فصلوها، حيدوا منا يلي باغي ترجعوا. تبارك الله عليك الحادقه. هذا وين؟ عييت والله الا عييت، اللي كنسولو كيقول لي سيري حتى نعيطوا لك. وين ما لقيتيش الخدمة؟ فين بقيتي دايرة حتى لدابا؟ مشيت للسيباغ نشوف واش جاني شي message. انت راك غير كتضيعي في الوقت. انا كنضيع في الوقت انا. هذا بعدا وشنو معاك شي معقول ولا غير الهضرة؟ انا اللي كيهمني من هذا الشيء هو نزهق لهيه، اما هو يدبر راسو. سيري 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 بدي دوك الحوايج وجي تعاونيني. انا لا نقسم دابا. قسم ياك هاني. قسم ديال هاني عيسى. ها واحد ها جوج صافي عثمان تنطلقوا من بعد. اجي يا صاحبي يا صاحبي، واش تعطيني 200 درهم واش انا صبانه؟ ياك المرة اللي فاتت بعتي ال portable عطيتيني اللي بغيتي، تحاسبت معاك الجم وصافي هذا هو خو الحساب وكنا. انت من كنا ولا ندا ولا شوف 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 شوف، انا نهضر معاك بشوية. هاد 200 درهم خليها عندك، عطيني رزقي ولا نخسر انا وياك دابا. عثمان ميك عثمان دابا هاك. وحتى دابا انا ما قلت لك والو، سير بري ليا غير على خدمة وسير باش تعاوني على خوتك. وانت خدمة فينا هي خدمة لقاتها خدمة ودير عارفه بيعها وشريها. البيع والشراء راه ماشي عيب، ولا بغيتي تبقى مقابل ليا غير الدوران والمدارسة مع الشماكريه. حتى البيع والشراء خصو راس المال، انا ما عنديش. انا كتشوفها، انت كتشوف ناشف والو. وانت سير غير البحر واش عباد الله، غير هذاك بوزروق راه عيشه منه كبار رب العالمين. تا واحد القضية انت ما عارفاش، شي البحر الصداع والمشاكل، هادشي اللي كاين في البحر. واش كاين شي مشكل اكثر من هادشي؟ ها هو بدا عاوتاني. شو والله ما كان غادي يخرج عليا وغادي يقتلني قدك انت وظهرك. اسمع، من اليوم كلمة واحدة غادي نقولها لك، غتبدا تجيب لي 30 درهم في النهار ولا ما تدخلش للدار صافي. واش انت غتبقى عاطيها غير النعاس والسريط عباد الله بعد مني؟ انت ماك اصاحبي مسطي ولا ماك؟ 30 درهم منين نجيبها لك انا؟ الخونه ونجيبها لك؟ ما عنديش اصاحبي. وغير خرج عليا، خرج عليا، خرج عليا، الله يخليك بالخلا. تو على عائلة لويس. ثاني اش واقع؟ شاد الصداع، الصداع كيتسمع من راس الدرب. اش كاين ثاني؟ والو، غير مع هذاك البروج هذاك غادي يقتلني وغادي يسالي معايا. امي قولي اش كاين؟ مالك من غير خدمة اليوم ثاني؟ لا غير عيانه، لا عيانه شوية وصافي. ما يكون باس. اش كاين ثاني؟ قول لي وجدتي لي هذاك لما انا وصيتك عليها ولا لا؟ غدا حسبها في جيبك. عندك بعدا الكارو؟ منين راه جوج كوارو كانوا عندي واقيلا طار بهم داك البراوش. هاكا شري باكية الكارو. شوفي اش كاين؟ عندك تنساي. وصافي راه هضرنا معاك. والكلمة راه هي الراجل. انت صحفي ياك؟ تخدم في التلفزيون؟ لا، كنكتب في الجريدة. عثمان، علاش خرجتي من القراية؟ كاينه ظروف اصاحبي. عرفتي واحد اللعيبة بغيت نقولها لك، احسن حاجة دير هي تشري في حالك من هاد الدار. وعلاش؟ الله، انا بعدا ما كاس نمشي شي قنت بعيد. فين غتمشي؟ عاش شي بلاصة ما يعرفني فيها الثقة. واش اصاحبي بنادم ما كيدي والو، عطيها للتياسي والكحبه والولاد، وباغي كلشي يخدم ويدبر عليه. على من كتهضر؟ هذاك ميخي ديال خوك، انا ديما مهز انا وياه على قبل الهضرة. اش من هضره؟ ما عرفتش اخاك، ضيع واحد الهضرة في شي شكل في الطا وفي الدم. تيقولوا ان خالتي سعاد هي اللي كتفوني على كلشي. سير سير خليني نخدم. سير تخدم؟ حاصل شي قويوه تماك؟ تو اسيدي ما عندي ما نسالك، من مناضل سياسي وليتي محلل اجتماعي. بالحق بيني وبينك هذا المقال غادي يدير ضجه عند القراء وعند المسؤولين. بلا ما تبالغي عاوتاني يا نوال. بالعكس، طرقتي المشاكل ديال المغرب اسلوب جديد وربطتي ما بينها وما بين انتشار الجريمة في البلاد. والانسان اللي بغى يعرف هموم الناس خصو ينطلق من داخله. دابا من وجهه نظرك المسؤولية ديال الجميع؟ بطبيعة الحال حنا دائما كنا كنحملوا الدولة بوحدها المسؤولية، ماشي معقولة. المسؤولية كيخص يتحملها المجتمع المدني والاحزاب والافراد، جميع الاطراف، لانه بناء الوطن هو مسؤولية الجميع. عندك الحق، هادشي اللي خص يكون. كول. قلت لكش دبرت على واحد الخدمة جديدة، بصح واحد المعمل ماشي بحال داك اللي كنت فيه، غير على قد الحال. مبارك مسعود. يا دابا غادي تولي تخدمي نهار وتجلسي 10 ايام. غنخليها على الله وصافي. اندرا فكرتي داكشي اللي قلت لك؟ اش قلتي لي؟ نسيتي؟ فوقاش غادي تجي تهضر مع دارنا؟ اش غادي نقول لهم؟ قول لهم داكشي اللي كيقولوا الناس ناوي المعقول. انت يا بنت الناس ظاهر ليا بغيتي تفكي من داركم باي طريقه. انا لا مشيت عندهم، ها اش غادي نقول لهم؟ سمحوا لنا الله يجازيكم بخير، راه ما عندناش فين نسكنوا. ها ماشي صحاب لك هذيك 4 دريال اللي عندك جامعه هي اللي غتفك لنا هاد المشاكل كاملة. ولا بقينا كنتسناو حتى نجمعوا الفلوس ولا حتى نمشيو لبرا وبقينا هنا. انا راه باغا ندير داري وباغا ندير ولادي، انت ما بقاش باين ليا فيك، واقيلا خصني نبقى نتسنى فيك عمري كله. وهي الا فهمتي راسك. لعبتي دابا صافي. شو نتوما؟ هات الفوق هاد. شوية عليك. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة وضامة. وشدوا الراجل اللي يسخب. تجلس هاد عاودي. حايد عليا. وتجي نعاودو الطرح كاع، وما تخلص والو غير اجي. السلام عليكم. اهلا. مقصر باقي مقصر؟ لا غادي نمشي. حتى راه واحد الحوس منه ما كان. والله الا ديك النهار خرج علينا في واحد الكوارتين مسوقه. انا كنقول لي دير 11 في الراس، ناض هو داير 10. في العشية ما تعلق غير 11 14 7 3. هو دابا كون شديت انا هذاك الكوارتي مش كون راه دايرين شعبانه بشيخات. يلا يلا دوزو بخير. بارك الله عليك. علاش الله السلطة السلطة مليوحه. هاي يا حباب الله يعاوني يعاونك. والترابات والصباح تدعوا لي راه مولاي عبد الله جالس مقصر مع راسي. هاي جيت نمشي المش هو. يلا صويبو طلق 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 طلق. احسنت هي ولد الحرام، احسنتي. ها انت باقي صاحبي انت ما عنديش. راه داكشي وخاسر انا. هي داكشي اللي بلاتي يا صاحبي ما كاينش بلاتي، راه داكشي اللي حيد احمد. اجا ولد الحرام ها هو هربت. راه مختار. طلق مني يا احمد، طلق مني. سير فينك؟ شوف هادي ماني حرام عليا، هو يمشي تابغي يفك مني شي واحد على ما شركتو معاه. شوف اليوم غير ليلي هاليها بغى يتقاد هو هذاك ما بغاش يتقاد يعطيني اتساع. اجا ولد الحرام طلع عليا زيد حل حل الباب حل، قلت لك غادي نقرا على الباب. احمد انا ما بغاش يتفهم ليا علاش ما بغاش يمشي للبحر، راه قمر رب العالمين عايشه منه. وغير برد المختار، برد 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 وارتاح شوية، ارتاح مع راسك. المختار راه ماشي بهاد الطريقة كيربيو الناس ولادهم. هذا لا احمد، اتقهرت. واش ما كاينش اللي يدخل عليك القبطه ديال النعناع وزيدينا بالتبرعين؟ ولكن امهم هي اللي متصراهم، هي اللي ما كتحتارمنيش. كون كانت كتحتارمني ولاد الحرام كلهم كيحتارموني كلهم. البرهوش داخل على عينيك لقيتو كيقمر ما بغاش يعطيني 600. سعاد ما تطفريش عندنا باش نكملوا واحد لا يطرى حتى كامل دربنا. خليك منك يا الله. ما خفتش تطير عليك الناس؟ لا لا راه مولفه. لا بلاش. لا لا غير سير سير، ملي توجد نجيب لك حتى للبيت. اش كتكتب؟ غير شي خدمة وصافي. دوق لي القهوة وشوفها كيف دايرة. ما عندي ما نقول. هي هذيك. الله يعطيك الصحة. فاش خدامه سعاد؟ ها؟ فاش كتخدمي؟ خدامه وصافي. المهم كنصور الطرف ديال الخبز باش نعيش انا وبنتي، او لا؟ سمعت انت اللي كتصرفي على المختار وولادو. حتى انت وما لها عيب ولا حرام. لبنى با فين هو؟ با سمح فيها من نهار طلقنا. او ما كيعطيك لا مصروف لا والو، كيتحملش معاك المسؤولية والو. كاين غا هو، ماشي انت اللي ولدتيها بوحدك. ويلا سي احمد ومنو عدد. فين اجرم؟ انا اخويا من الصباح وانا كنصوت وهاد العافية لا بغات تشعل، الدخان كاع حاقني في عيني. تيسحبك غير اجي وشعل العافية، داك الشيء خصو pratique اصاحبي. pratique؟ الوالد مسكين ملي كان قدي كان كيموت على هاد الشيء هذا. كنعقل ملي كنت صغير كان ديما كيجيبني معاه. شتي انت لا طفرتيه هاوجي قال لك بوزروك. مال بوزروك مالو؟ بوزروك بوزروك. انتوما ما بغيتش تعطيونا اتساع من هنا، ما كتلقاو تلعبوا غير من الزنقة. سيروا الله يرزقكم وحمروش. هيا بك صبرك امبارح تنهبط. الكنوز مي ناس ومي يخليك تناس. هذاك عين المش فين هو؟ راه مشى للبحر لا جاب ليه الله شي رزق. بعدا مزيان غير ملي دار عقلو. قول لي فاتحة عطاتك شي حاجة من الخدمة ولا والو؟ سعاد فاقت ولا باقي؟ ايه حلي غير فمك وجاوبيني، مالك؟ ملي ندوي معاك جاوبيني. شعيبه ديال واحد القضية والله انا عيفوتني هادشي كامل خويته من راسي، صافي مستوني مزيان هنايا والله. دابا دخلت عليك بالله، واش دابا هاد الوجه ديال بوزروك؟ قول. دبر راسك. شتي هادشي اللي تضربو في شهر حنا نضربو في ضربه واحدة. اش من ضربه واحدة؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شحال هذا البزرقاس؟ هذاك الشيء اللي عطيتي باش ما سخاك الله، ها هو باقي مزيان جديد. جديد؟ جديد. شي ثمن زوين؟ ثمن مزيان، داك الشيء اللي عطيتي. الو السلام عليكم. وين سيدي الحاج؟ نعم سيدي الحاج. انا جاي في طريق سيدي الحاج. اييه؟ واخا وي. يا فرصة بوزرو. 14 غرام فابور. جوج. على السلامة. الله يسلمك. ولكن شفتك جاي طويل، ما جبتيش معاك حتى شوية ديال بوزروك. كلشي تباع الوالد، والله الا كلشي تباع. هي واقيلا ما جمعتيش بزاف. شوية وصافي، شي باكا وصافي. ايوا ما تبقاش واقف، دوز دوز تجلس بعدا، ارتاح مع راسك. 14 11 بالكرام فابوري. شحال صورتي عندنا؟ شي حاجة قليله الوالد، عرفتي السوق عيانه مهلوكه ميته. ولكن كاين الخير، واحد 30 درهم بعدا من داكشي اللي صورت، هاكا 20 درهم 10 درهم. مزيان الله يرضي عليك. ايوا انت بديتي كتعلم الصنعة، داك البحر وليدي راه كله فلوس، شتي غير بوزروك والله الا عايشين منه قومان قومان رب العالمين. انا غادي نلعب غير الفابوري. شوف نوض نوض نوض، سير غسل يدك ووجهك باش تتعشى وتمشي تنعس. البحر وليدي راه كيبغي الفياق بكري. قولي يا مينا، قولي اش بغيتي. هاد الايام تعيت ما نقلب على خدمة والو. وعلاش خرجتي من القراية؟ خرجت وصافي. قولي ما بغيتيش تقراي. وعلى هادو اللي قراو طفروه. واش بغيتي ديري؟ بغيت نمشي لاسبان. اسباني كاع؟ داكشي يا عمي علاش بغيتك تعاوني. الا عندك شوية فلوس سلفهم ليا. فلوس ما عنديش. ما عندكش ولا ما بغيتيش؟ ما عنديش، وهذا الموضوع نساه. وهاد la misère اللي حنا عايشين فيها نساها. اجي اش كديري تما؟ خرجي نهار الله يوعدك. ياك ما هوساتك ما تدسرهمش عليك اسيدي احمد. نرى قهروني ما قهروني ومشاكلهم ما كتقاداش. سيدي احمد اسمح لي بزاف لانني كريت هذاك البيت ديالك بلا ما نتشاور معاك، ولكن راك عارف، راك كتشوف الحالة كي دايرة، الدراري كبروا والمصاريف كثرات والغلا. قلت انت ما كاينش نكري نتعاون به شوية على الزمان. كلشي ديالك اولد مهمتي. هي عندك عمرك ما تبقى تعطل في الليل حتى ذاك الوقت، راه الوقت خيابت. وشوف غير الزنقة عندنا هنايا راه ولات عامرة غير الشماكريه ووجوه الشر. قول لي سيدي احمد، ما نلقاش عندك واحد 200 تندير 200 درهم؟ عندي غير 100. الخير، انا غادي نمشي للقهوة عند الدراري كيتسناني، غادي نلعبوا شي نويمرات. قيد ليا 10. حتىش من 10؟ 10 راه فافوري، six les tocards. اش من six، اش من six؟ انت واش كتعرف الخيل ولا لا؟ العشرة راه 25 مرة هو كيجري، خسر فيهم 3 المرات وغير كانوا جالبين ليه ما عرفوش، فهمتيني؟ والجوكر اللي كيلعب ليه شكون هو؟ ها؟ ما عرفتوش. ايوا راك مغيب. قيد. وهادشي غنلعبوه tiercé ولا quarté؟ خايت هذا ما كاينش معايا كاع. تا غدا شنو هو؟ بحال شوف حتى هادي ديال tiercé، هادي راه ديال اليوم. ها ال quarté ها هو. قيد 10 و18 سربي. ها 10 زيد، ها 18 و11 و11 هاكاك، والخمسة ها الخمسة. ايوا دابا خاصنا غير شي tocard. شوف نزيدو هذاك الستة اللي قلتي تاتا. كحل هذاك كحل. نزيدو 6. إيه نمشي نقطع دروك ولا تغدا الصباح؟ تعنوض قطع اخويا دابا الصباح راه كيكون زحام. ها ورد الصرف. احمد ما بقاش الوقت، يلا معايا. ما تنساوش تاخذوا معكم المصور. طلع على 2:10 راه كاين واحد المقال حول الشباب والمخدرات. صافي غادي تشوفوا التصاور اللي غادي يجوا معاه وغتلونسيوه للمونتاج. وغير شوفوا بعدا. صافي اللي غادي يخرج غدا غادي نقراوه جميع. شنو الموضوع اللي تناولتي هاد المرة؟ ولا سير ما بغيتي حد يعرفه؟ ما تحرقيش المفاجاة حتى لغدا وتقراي على خاطرك. تا كون مشيتي للحمام فركتي حالتك كون راه هنيتينا هنا تسيرجي وصداع. حمام مشيتي ليه تاتي ولا ريحتك كالقط. حك هنا فين نواضرك هنا. ها شوية غتدخل لي الصابون العينية. انا ما وصلك شي صابون. كبي. تيقول لي شتا هذيك البروشه ديال بنتك ما بقات غتعطيني حتى ريال. منين جاوها؟ منين جاوها؟ انا بغيت غير نعرف واش تي معايا ولا ضدي. وهاد الشهر هذا كاع شحال هي كاع خدمت فيه؟ سلاق البلا راه ما كاينش اللي منصر عليا هاد ولاد العرب قدك كثير كيفا. لا سير لا مدسرة معاهم ولا مدسرة حتى ما بدلتكش هاد التمارة، زايد ما نغسل لك حتى شعكوكتك. فاتحة الله يرضي عليك يا بنيتي، لا عندك شي حاجة نعطيها لبوك. ما بغينا نجيبهم ليه منين؟ واش ما كاينش خدمة كدير هاد الايامات؟ نخدم نهار نجلس 10 ايام. قلتها لي واش بغا عندي؟ الله يرضي عليك لا عندك شي حاجة بنيتي بلا صداع، ما قادين بلا صداع. هاكا شدي 50 درهم هي اللي عندي، عطيها لي ولا مبغاش رديها ليا. كتفوا على كنس. الله يرضي عليك يا بنيتي. هاكا شد، هاكا اللي عند الرقة في وسطها نهار انا قلعتها ليها. شنو هادشي اللي عطاتك صافي؟ وقنع شو بغيتي؟ اشنو قنع؟ صافي هي من الصباح خارجه داخله للخدمة وش خدمة ما بينا. سيروا الله يغرق لكم السقف والله يتبعكم سلايق البلا. تو من كمارتك من خليقتك هذاك مصيبة ان شاء الله. هذا شنو بغا؟ شنو بغا؟ نقطع من لحمي ونعطيه؟ انا راه عايز خدمة المعامل. واه حيت كل وانا كنتلاوح بين لما كنت شي ما درتو، ما عمرنا نربيو معاكم الريش. صافي بنيتي راه عابوك، اش بغيتي نديرو ليه؟ ولا ما عنديش الحق نعيا؟ راه انا بنادم، بارك عليا من خدمة الليل هذا. لا اختي خوتي عييتي وعيات بك، لا انت ولا انا معاك. وارجع في الله صافي. والله العظيم كل لقيت شي ولد الناس اللي يسترني ما نقول لا. هو ولد الناس اخوتي، انت اللي درتي على راسك، كون قلبتي عليه شحال هذيك وراه لقيتيه. والله يدير لي فيها الخير. الله يدير. سعاد خويتي، وجدتي فلوس الكرا؟ واش بحالك بحال راجلك ما كتفكروا غير في الفلوس؟ حلبوني راني بقرا. الله بغيت الله يا خوتي، الله انا عاد دويت معاك مالك تقلقتي؟ اش كديري تما؟ فين ما كنجي كنلقاك معلقه في ديك السده. كنقلب غير على واحد الشاكوش ما عرفت فين داروا ليا. او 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 يا خوك انا تتي هانيه درم ما تعرفش تقول perdona. هذاك راه واحد قليل التربية هذاك، ولكن la faute ماشي ديالو، ديال با اللي جابو سكنوا لينا هنايا. سكنوا لنا هنايا؟ عرفت غديري انت وياه غتخشاو ببعضياتكم وتقطعوا الزي. انا خدام، انا غدا، فهمتي شنو خدام؟ 6 الصباح عاوتاني بوزوق. سير سير. ديما ديما تحت راسك وفينا عاوني عاوني عاوني. بزاف بزاف، والله شتي علاش بغيت نخوي. امي شدي شدي علي، وانت اللي تشدي. فتحتينا شوهتينا شوهتينا، حيدي ليها حيدي غبر لك شو الحل ما بغيتي تفارق مع البوبلين. شفتي شنو قلت لك؟ شفتي المقال ديالك شحال عجب القراء؟ والدليل على هذا هو الرسائل اللي كتوصلنا كل نهار le site ديالنا. ماشي حتى لهاد الدرجة كاع. ديما متواضع احمد. في وقت قصير قدرتي تحقق اكبر عدد المبيعات للجريده. زينب وزينب امال فاتحة، هادو فين مشاو يخلي لهم العش؟ وفينكم الله يعطيكم السمك. ويا فاطمة نتوما فين غير دايعين ومخليين الدار سايبه؟ وانت مالك تغوت؟ راني مشيت نشرع هذوك الشطايط اللي جيتي مكرفس البارح. بارك عليا من ديك الهضرة. سيري وجدي لي واحد الكاس ديال القهوة راسي غيطردك. جيتيني في الغادية. وغادي نصاوب لك كاس ديال القطرة اللي قلتي. وبغيتو نحسك لك المصارن. ها هي الكوزينة، ها هي. سيري دابا جيبي لي غير فنيده تحت الراس. يلا فنيده انت خليتي حتى باش تشرب الخرقوم دايرين المرقه بيضاء بحال ديال مالين السبيطار. وامان والخرابيه تعالي جيبي لكم فنيده بعد السعديه. شوف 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 تبارك الله على دار شحال زوينة. اجي اجي نشوفوا الكوزينة. ها انت ها الكوزينة تبارك الله. هذا هو اللي غادي نديرو بيت النعاس. وهذا ان شاء الله هو بيت الدراري. والله الا زوينة جواد. زوينة حتى 20 مليون راه زوينة. انت والله ما عرفتك اشنو باغي. وانت راه انا اللي ما عرفتك اش بغيتي. والشاب المزيان اللي جيت معاك انا راه بغيت ندير لك خاطرك وصافي. مالك اخويا كتقلب غير على باش تصعب الله يستر. اسمعي فاتحة نقول لك جوج كلمات. شامل ما خرجش برا راه ما عندي ما ندير معاك والو. جواد جواد. فينا شعيبه؟ احنا دابا اش قلتي يا عثمان؟ تمشي معنا ولا لا؟ غنمشي معاك ما والو، غادي نتبعك بحال المرة اللي فات نوليو في مشاكل والصداع، اللهم خليني عليك في الثقة الله يرحمك الوالدين. سعفني يا صاحبي راه ما غادي يطرا والو، راه كيف قال لينا حنا ما غنديرو حتى شي حاجة، راه هو اللي غيدير كلشي. شوف اش عيب، انا خويت راسي من هادشي كاع كامل، سمعتيني؟ من غير هادشي عمي صحافي كيكتب في هادشي اللي كنديرو حنايا، غادي نولي مشوه معاه ونوليو في المشاكل والصداع بحال الكلاب اللهم بلاش. يعني انا بقيت باغي لا نتشوه لا والو، خليني عليك في الثقة الله يرحمك الوالدين. صاحبي راه ما كاين لا شوه لا والو، غير انت وليتي خواف وصافي. كاين شي joint تما؟ حاصل واحد ال joint مزيان. غنحيدو من هاد الحومه ونمشي نضربو شي طبخه. الو وي، شكون؟ فاتحة؟ وحتى نجي للدار ونهضروا. انت كتسنيني في الزنقة؟ عرفت صافي d'accord واخا. ياك لاباس؟ لا والو، غير بغيتك توقف معايا في واحد الموضوع. موضوع ديالاش؟ زعما الا تعرف شي حد يسلفني شي فلوس. فلوس؟ شحال خاصك؟ غير واحد 15 ولا 16 مليون. عمي انا راه بغيت ندير داري بوحدي، عيت بالصداعات والمشاكل في هذيك الدار. غير دير معايا مجهودك الله يسهل عليك. وين لقيت كاع شي واحد اللي يسلفك؟ اش من ضمانه غادي تعطيه؟ لا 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 لا، ما نقدر لا انا ولا غيري ندير معاك شي حاجة. وغير حاول، راك تقدر الا بغيت. فاتحة ما نقدرش. ما كتفرقش فيا، كنموت عليك واحد. زعما وهذيك اللي كنتي معاها في la boîte؟ هذيك ماشي شي حاجة، ديك bricolage ديك دايزه. انت كلك عامر bricolات، مرة بنت خالتك، مرة غديزه، مرة بنت جيران، امتى غتسالي؟ ما كاين والو، ما كاين والو. هو صافي انا كنبغيك، بصح ما تبقاش دير ليا هكا. لا ما ندير والو. البنات خطي راسك منهم، راه كنبغيك. عثمان عثمان اجي اصاحبي، واش دابا واش داك الشيء؟ دخلي الطوموبيل، دخلي تسنيني انا جاي. دابا داك الشيء يا صاحبي. وانا شنو بغيتي؟ اسمع اسمع اسمع، الضربة راه شحال هادي وانا كنخطط ليها. انا عارف دوك التخطيطات ديال والو ديالك، وهادشي هو اللي مسكنك في الحبس. حتى خليه يكمل يا صاحبي. كمل، زيد زيد. المهم غادي تبقاو معايا على الخط، نهار نبغيكم راه غنعيط لكم، فهمنا؟ شوف كون هاني يا الشاب، نهار ما احتاجيتينا راه حنا موجودين. كاينه صعب. تشين لا. نعستي؟ لا مازال. حتى انا طار عليا النعاس. قول لي ولفتي بعدا شوية هنا؟ شوية. وهي في الحقيقة ما كاين ما يولف الواحد. ما عرفتش علاش كنرتاح ملي كنتكلم معاك. خدي راحتك. ياك ما كنديرونجيكش بعدا؟ لا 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 غير دوي. بصراحة انا كنفكر نخرج من هنا، بغيت نسكن بوحدي. قول لي يا سي احمد، انت ما باغيش تكون عندك دارك بوحدك؟ السلام عليكم. تي من كالخدمه هاد الليلة؟ صباح على خير السي احمد. وتبقى غير تكتب تتحب في عينيك. خدمتي هاد الايام بشي journal؟ شي صحابي داروا واحد journal جديد وكنتعاون معاهم. وعندك تاني نمشيو نقولبوك وصيفطوك للحبس كي المرة اللي فاتت؟ لا لا لا، ما بقاش داكشي اللي كتعرف، الوقت تغير. مزيان. و فيها شي تقرقيبه تاع الفلوس؟ ما يخص خير. سيدي احمد، شوف هو المهم انت دابا معروف، كتعرف الناس وكتعرف فين تدخل وتخرج، ما تشوفش ليا شي بليصه نخشي فيها داك المش يعاوني على الزمان. يكون خير. دارت واحد البركة بعدا عاون بها. بحال علمك الله، راحة الدخان ما عنديش. سير كمل كتبتك ما نشطنكش. ولا نقول لك كون مشيتي غير تناس ارتاح لك شوية، الدورة واللي جا غالي. اختي فتيحه، طلبك واحد الطليبه. الله يسمعنا خير. ما تسلفينيش شوية الفلوس تردهم ليك. انا بعد عندي الفلوس زعما داكشي اللي شديتي في حسابك، ياك بغيتي ديري الدار، غير نمشي لاسبان ونعاون اختي، ولا كاع صيفط لك الوراق الناضين. واش عرفتي صحابات ال confection شحال كيصوروا تما؟ ويلي ويلي. بقاي تحلمي عليا نتيا، داك النهار غادي يخرج عليك، بقاي متبعة ويكذب وانت تيقي. اما انت لا، هو داك اللي غيطبلك فيهم ما شتيش شي لا طفرتيه معاه هاوجي هاوجك. وهداك عمك حتى هو طلبناه والو ناضه. مينا انا ما عنديش. السلام عليكم. وعليكم السلام. دير اخويا واحد ال plan الله يرضي عليك. حنا صحيبي ديك التويشه هذيك نشوفوا شنو فيها. شعيب تخينا منين دبرتي عليه؟ شفتو بحال غادي يبقى يدير ليا القوق في الراس. قال لك الحق اصاحبي، خصنا نحلو داكشي باش نعرفو شنو فيه تنوصلو للدار. حتى من دار ولا سيدي زكري. شوف اصاحبي، انا ما ديرليش انا ودو ولا شي لعبه، انا عارف شي انايا، انا نبقى قانع عليك انا تعطيني رزقي دابا. راك غير كتضيع دابا الحجرة على والو. شوف هشام، خصنا نقسمو داكشي، داك الساعة كل واحد فينا يدبر راسو. ولا ما بغيتش؟ انا ما بغيتيش غنقص ليك هاد الوجيات. انت تنقص لي الوجيه انت. انا نقص لك الوجيه باه. والله تنخلي ضرب. حتى عندك ما تخلي انت. والله اسكت الدراري، عثمان صافي عثمان. سي احمد، سي احمد. نعم لازم. اسمح لي اخويا راني فايقتك من النعاس. لا ما كاين مشكل. عافاك الله يرحم والديك، لما سير قلبي على داك الدري، راه يومين هو غابر عليه ملي جرى عليه بوه، وراك عارفه السي احمد راه ما كانش اللي قلب عليه من غيرك. واخا واحد الدقيقة. كوني هانيه. الله يرحم والديك السي احمد. ها شوف بعدا عند واحد الدري صاحبو راه غير هنا مورا الدرب يقولوا ليه بوشعيب. مورا هاد الدرب؟ ايه صافي كوني هانيه. الله يرحم والديك اخويا، لا دراش مني قلت الصواب. الخير، عافاك كاين الاستاذ احمد؟ شكون انت بالسلامة والعافية اللي جاية تسولي لي على احمد؟ الا كاين قول لي هنا. هادي وحده جاية كتسول على الاستاذ احمد. يلا خرج بنيتي ودخلي بعدا شربي كوس ساعتين. لا بلا ما تكلفوا راسكم، ملي يجي عافاك قول له سولات فيك نوال. هادشي اللي بقى ناقصنا، ها العيالات يسولوا على احمد حتى للدار. وليتي ما كاش عندك فيها. دخلي. ما غاديش انايا، ما غاديش. الله يهديك عثمان، الله يهديك. الله يهديني ما والو، انا قلت لك هذيك الدار ما بقيتش غنرجع لها. واش غنقول لهم؟ اش غنقول لهم؟ ما عرفت. شوف انت اش غتقول لهم، قول لهم مات، انتحر، تلاح من شي لعيبة، وقعت شي حاجة ما عرفتش. ولكن انا راه لقيتك. ما لقيتيني ما والو. وهذيك الوالدة مسكينه. ما كاينه الوالدة سيدي زكي. شوف نقول لك واحد جوج كلمات انايا، انا ديك الدار ما بقيتش غنرجع لها، صافي قلتها لك فهمتيها، والله يعاونني يعاون. وام وتنوض ندخلوا للدار، غادي نبقاو جالسين هنا دابا يجي مالو فين مشى؟ باش دروك انا ملي غندخل للدار غيديني النعاس ونبقى مقرده، خليني مقرده هنا تيجي ولدي. وليدي ها هو جا. وليدي على وجهك الوالدة، ما والله ما نبقى نرجع للدار بالله. لا وليدي، لا لا وليدي ما تديش على باك، الله يرضى عليك، انا اللي في المحنة. باك ما تديش عليا، عمري عليك قولي. انت اش من هي؟ انا ما عرفت، انا ما عرفت الوالدة الفرع. لا وليدي زيد لاكي. انت اخويا معلقاه توحشتيه، راجع لك من الموشين تهنيني احمد، انت راك ما اخبارك والو، عاد خرجتي من الحبس. وشوف المرأة فرحانة بيه، تقول جايب لها المدايا تاع بطولة العالم. والله سيدي كون كانت على وجهي انا حتى نخلي بوه يبقى يتشنكر الزناك يعطيه تقرا. الله يلعن الخمسة اخوك. حي. سي احمد، ايه الله يثبتنا على الشهادة، راه جات سولت عليك واحد المراة سميتها نوال. نوال؟ نوال. جلس. الو. لا معليش مازال ما نعست. دابا اللي عطلع عطاه المقالة راه تطبع. فؤاد معلوم يتقلق، وبيني وبينك راه ما درتي فيها ما يتصلح. انت غابر نهار كله، كنت على الاقل اتصل. واخ معليش، يلا بسلام. علاش كتبكي؟ سدي فمك، هزي صاكك هزي صاكك هزي صاكك. الميمون انت اللي مصبراني على الويل اللي انا عايشه فيه. واش انت ما كتسمعيش؟ اختك راه منوضه لنا كسره. واش غتسكتي ولا لا؟ راه والله ما سكتي. كراعه مع الدريه انت. الدريه؟ يلاه زيدي قدامي. ما موالفاش ليها الهضرة. دابا علاش كدمي؟ كيفاش مع الدريه؟ دوي، علاش كتبكي الجيفه؟ علاش؟ سدي فمك وسكتي. تيقول لي تي مالاش بحال مغيرة الجماد مالاش عندها. ديري عندهم هنايا، اش باغا تبقاي ديري عندهم في الخلاص والويل؟ راه حاطه عينها على احمد. احمد؟ ما كاينش اللي مطيع عليا الدم قدك. وجه الويل. اجي لهنا، اجي اجي لهنا. فين الصندال؟ هاك خويا. يلا كدمعي، اش كدمعي؟ اش باغا تبقى ديري عندهم هنايا؟ زيد قدامي. تعالي مع الويل والتحرميات عندهم، الله يغرق لكم الشقف انت وياهم. جنس ناقص. خرجي برا وجه الويل. تيدي مالها؟ راه كرات بوحدها. لو كانت غير تقولها لينا، علاش بغينا ليها؟ حنا غنبقاو شادينا تبقى ساكنة عندنا هنا بزاز ولا؟ ما جاوبتينيش، مالك؟ فاش كتفكر؟ في بزاف الامور. خرجت من الحبس ودخلت الحبس كبر منه. الا ما سكنتيش بوحدك راه ما غدير حتى حاجة في حياتك. راك عارفه كلشي، ما نقدرش. خويا مختار هو اللي كبرني ورباني وقراني، باع على قبلي بوزروق وباع على قبلي الكبال، ما نقدرش نتخلى عليه. لا بدا ما غنلقاو شي حل. اختي كاين عثمان؟ ناعس. الله يحفظك لما تكلميه. عثمان عثمان ما كتجاوبي مالك؟ خرج كلم بوشعيب. تفو على الجنس. فين غادية؟ شفتك خارجه بكري هاد الصباح. غادي نقلب على خدمة، حسابك بحالك عطيها الدورة في الزناقي. كيفاش شدوه؟ راه شدوه وكيوالو يبغي يجرنا معاه. طبعا حنا جديين، حنا شربحنا بديك l'affaire كاع كلها من غير التسخسيخ. راه واخا ما دينا والو راه يبغي يجرنا معاه، هذاك راه مكراه. من الاول وانا كنقول لك اشعيب هذاك خوينا ما عندنا ما نديرو به. انت مالك دابا صاحبي؟ مالك خايف؟ انت راه بخير ما كيعرفكش، راه المشكلة هي ديالي انا. هذاك الشيء باغي نخوي شوية ال secteur حتى تبرد القضية وعاد نبان. فين باغي تمشي؟ غنمشي للعروبيه، دار جدي تما ما كيعرفني حتى شي حد. ونقول لك واحد الحاجة عثمان، دير عقلك قبل ما تصورت في شي حاجة وتصدق واحد. يلا يلا نتحركوا من هنا يلا. you. المختار، وتتعالى راني وجدت الفطور قبيلة. حيدي عليا، منين جاني؟ كتاب؟ لا، قرايتك الزينة. وامينه انا راه خوتي تسير ديري في السدع الصباح. كنقلب على واحد الشاكوش. الشاكوش حطيتيه تم؟ تا هذاك الدري غادي يبقى مزاحم مع الدري قالت بيت الصباح ولا. وقول لي يا اختي فين بغيتي يمشي؟ وعلاه هو بيت سعاد اخا؟ الا وعلاه؟ ايوا راه خاصها تجي تهز حوايجها اللي باقيين تما وتكمل ليا فلوس الشهر اللي مات. اش ويلا تنادم معاها الحال وبغات تعاود ترجع. اجي لبنتي فين غادا؟ غادا للحمام. واجي بعدا دي معاك خواتاتك. لا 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 لا، دايرة مع واحد صاحبتي غندوز عندها، تعطلت. صاحبتك ولا لك من خواتاتك؟ صباح الله جنس الناقص هذا. اجي راني معاك كنهضر، مالك غادي زربانه؟ تعطلت، ماشي ظلام عليا الحال. والفلوس اللي عندك باقين ولا ما بقى والو؟ حتى شي ما كنتلاقى معاك ولا تهضر معايا على الفلوس. شوف يا مالك دورتي وجهك، ياك ما داكشي اللي في راسي وفاش كتفكر. بغيتي تعرفي فاش كنفكر؟ ها بغيتي تعرفي فاش كنفكر؟ انا بغيت نمشي لبرا، بغيت ندير فلوس، بغيت نترفع. ولا ما مشيتيش؟ الا ما مشيتش راني ما نقدر ندير معاك والو. ايوا سيدي اللي ما غادي تقدر دير معايا والو، الله يعاوننا ويعاونك. اشيا راه معاك كنهضر. اجي ايه انا كنهضر معاك. طلق مني، قلت لك شوف ما بقى بيني وبينك والو. بينك وبين هذا انت، بينك وبينها ماشي شغلك انت. زيدي زيدي ميخي، والله راه بقات فيك ميخي بالله. انا معاك ولا الخامي. زيدي شوه شوينا شوينا كله يستخدم الاخبار. يعجبك يعجبك باش شنو كدير؟ كدير شنو كدير؟ شوه انا بابا انا البطة انا وراك طاين على اجي اجي لهنا. كل يوم تو الراجل في الدار، الا كنتي تو الراجل راني يستمع دري اللي ما عندي لا السمية لا والو. ماشي شنو كدير اصاحبي؟ وما شغلكش كتولدهم وربيهم. تخرج عليا خرج عليا خرج عليا. الله يخليك. شتيه شتيه سير شتيه هما شنو دار؟ شتيه سير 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 بعدي. اويلي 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 اويلي، انا بنت الحرام، اويلي انا بنت الحرام. داتهم فلوسي، فلوسي يا عباد الله، فلوسي يا عباد الله. يا شنو الفلوس؟ يا شنو الفلوس؟ فلوسي يا با، منين جاتني امي؟ وشحال هاد الفلوس؟ شحال؟ 1000 2000 شحال؟ اش من 1000 ولا ملايين؟ الملايين با، الملايين الملايين الملايين. الملايين. كيف جاوك حيدي ضربتني وتمارة عرق كتافي. حيدي عليا عندك الفلوس، عندك الفلوس ومخبيهم عليا وانا جالس كنموت انت في الروط انا وخوتك. انا بنت الحرام. من صحي.